تمام. عبد العزيز. الطالبة إسراء حسن محمد شعيب. يلا يا الطالب أحمد رشاد صادق فرحان. تفضل يا إسراء. الطالبة آية والي عبد الحميد. محمد رجب والي. ماشي يا فندم. مالتينو اتفضل. الطالب اسلام مدية محمد حسين. اتفضل يا محمد رجب. اتفضل يا عبد الله على طول. الطالب محمد سامي عبد القوي. اتفضل احمد اسامه. تعالى يا احمد. الطالب محمود محمد حسن علي. اتفضل محمد سامي. محمد سامي. الطالب ياسين السيد عبد الرحمن. تفضل محمد محمود. الطالب السيد صلاح السيد عبد المقصود. خلاص تفضل يا سيدي. الطالب محمد عادل حسين يوسف. تفضل يا سيدي. الطالبة خلود جمال حمدي رشدان. تفضل محمد عادل. الطالب مهني نزار مهني موسى. في محمد هاشم. هل في حد حاضر؟ والآن مع تكريم محافظة الفيوم للسادة مديري المدارس الثانوية لتفوق طلابي مدرسة أبو كفاء الثانوية المشتركة بنات. الثانوية المشتركة بنين. نفس الشرايط. أحمد مصطفى تعال استلم الشرايط ودير النعمة الرسمية للغات إدارة الشرايط. المدرسة فما عرفتش تكشف. درع تكريم لأستاذنا الأستاذ محمد عبد الله مقدم من مدرسة الشهيد تامر أحمد عبد رمضان. يتقدم الأستاذ حسين يسلمه. تفضل. ايوه بعدين. انزل صور. اتفضل اقعد وصور زي ما انت. درع التميز في إدارة الشوائب التعليمية مهدى للأستاذ محمد عبد الله يقدمه الأستاذ عصام عيني مدير الإدارة. ان شاء الله
ادينا 1000 شجره. درع التميز من إدارة الشوائب التعليمية عرفان الوفاء لمديرها السابق الأستاذ وجيه عطا.